أنا برجع بعد شوي. تفضلي. يا فضيحتنا، عملتي عملتك فاطمة؟ فضحتينا وارتحتي هلأ؟ بنتي فاطمة، حبيبتي، قلت لك من قبل، قلت لك هالبنت رح تفضحنا، ما سمعت مني. طلعي فيني لشوف، مع مين كنتي عم تخبصي لحتى صار فيكي هيك؟ ليش ساكتة؟ اعترفي يا عايبة. البنت مصدومة، ما سمعتي الدكتورة؟ قلتي لي مصدومة؟ اطلعي عم تبكي كمان. لا لوعتيني، يا ما حذرتك وما رديتي. شو بدنا نقول له لمصطفى خطيبك؟ كيف رح تطلعي بوشه؟ مصطفى، انت حسيت انك بتحبني عن جد؟ ما بعرف. اللي بلا غلاظة. كنتي مجدلة شعراتي وكنتي رايحة على المدرسة من قدام بيتنا. لا تضحكي، وقتها قلت هالبنت بس تكبر رح يكون طبخها بجنن. هاي الصراحة. أنفش أنفش. لك حاجتك بقى بغرقك بالمي. ها؟ شو مانك خايفة؟ وليش لخاف؟ يعني ما فيني؟ شيل ايدك. استني بكفي. تعي لا تهربي، وين ما بتروحي رح الحقك. فضحتنا وعم تبكي، صحي ما بتستحي؟ هس هس. شلون بدنا نطلع بوش العالم؟ كل الناس رح يقاطعونا وما حدا رح يشتري من عنا، رح نموت من الجوع كمان من تحت راس اختك. لمعي، قلي شو ناوي تعمل؟ منين بدك تطعمينا؟ قلي لشوف. اهدي شوي شبكي، هلا هالحكي مو وقته. ايه تبكبكي حبيبتي، ابكي فاطمة، انت وحدة عايبة، صحي لي استحوا ماتوا. الله ياخذك ان شاء الله. يا اختي ما بيصير هيك. نبهتها كذا مرة، قلت لها اركزي شوي، حاج تتفتلي بالشوارع، ما سمعت مني، الله لا يردها ان شاء الله. ما بتتذكري وانت طالعة الصبح كم مرة قلت لك ارجعي وما رديتي؟ رح خليهم يطلعوكي من هون، لك اسكتي بقى. مصطفى كمان رح يبطل عنك وما حدا رح يقبل فيكي. يلا اطلعي من هون. انت شو دخلك؟ روحي شوفي شغلك، لا تدخلي بالعالم. ست مريم، بدنا ناخذك معنا، رايحين على موقع الحادث. يلا لاحقتك. حبيبتي بدي تطمني ولا تاكليها، ماشي؟ أنا راجعة لعندك. طلعي فيني، بحذرك تقربي لهون وإلا بفرجيكي شي ما بيعجبك. عجللك شوي. يلا. اعترفي مع مين كاينة؟ مين مساوي فيكي هيك؟ شو حكيت أنا؟ أنا جاي معكم. آخ شو بدي أحكي له لمصطفى؟ فاطمة خلص حبيبتي.